شكرا. من الصدمات اللي تنجم تتعرض لها المرأة تلقى روحها أرملة، والصدمة تكون أكبر وقت اللي تفقد زوجها بعد بضع سنوات فقط من الزواج. ايش تعمل المرأة وقت اللي تلقى روحها في الوضعية هذه، وشنو يقولوا عليها العباد؟ إذا تعاود حياتها يقولوا عليها جحود ونكران جميل زوجها الراحل، وكان ما تعاودش حياتها فما نساء يوليو خايفين على رجالهم منها ويعايروها بأقل حاجة. لكن أهم من نظرة المجتمع شنو هي الوضعية النفسية اللي تلقى روحها المرأة فيها؟ موضوعنا الليلة كيف تواصل الأرامل حياتهن. مرحبا بكم في حكاية تونسية. كيف تواصل الأرامل حياتهن، موضوعنا الليلة في حكاية تونسية. تصفيق على سي سلاح الدين بن فرج مختص في علم الاجتماع. مرحبا بك أستاذ. ومدام إيناس بن سليمة مختصة في علم النفس. مرحبا مدام. تسيق على ضيوفي كل ضيفاتي كل اللي قبلوا الدعوة لنا. مرحبا مريم. مريم المحيرسي، نقولوا مريم المحيرسي ولا مريم الورتاني؟ كيف كيف زوز. مازلت تستعمل في اسم مريم حيرسي ورتاني. مريم حيرسي ورتاني. انت كنت معرسه بالمرحوم الأسعد الورتاني، شكون ما يعرفوش، كوارجي كبير. حكايتكم sympathique بدات من الاول، على خاطر هو كان رافض حكاية العرس رفضا تاما، وكان يعمل حتى قالوا لي سهريات شعارها لا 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 لين جيت انت وبدلت له رايه. كيف عرفت الاسعد وقت اللي هو في تمكو مع ال Club Africain هكا ولا؟ ال championnat تاع 2008 هو كان pivot، كان صدقني رب كان capitaine و pivot. كان pivot، وكان في وقت اللي انت عرست عام 2009. 2009 ومعناتها هو 2009 2008 عامتها هو في اوج العطاء نقولوا. نقولوا احنا عرستوا في ساعة؟ عرسنا بعد عام اما تخطبت في ساعة. تخطبت في حكاية شهر، كي شهر في حكاية شهر. بالنسبة لشخص كان رفض الزواج تسمى عندي زهر. عندك زهر. وهو للاسف الشديد معناتها بعد العرس نقولوا احنا مهنيا الامور بدات تتعكر شوي. يا اخي وقتها قداش عمره؟ هو il avait 29 ans. 29 ans. 29 سنة physiquement مازال في forme على الاخر. عندكش انت تفسير علاش المردود نتاعو بدا ينقص شوية مع ال club وقتها؟ لا هو وقتها تضرب في ماتش، معناتها جاتو ضربه في ساقه. وقعد شهرين وقتها معناتها في الدار وكل. وانا بعد تقول مكتوب باش نعيشوا اكثر مع بعضنا، كان قعد راهو تعرف الكوارجي حياته اكثر لبرا مني في الدار. صحيح. donc بالعكس خير، وما قعدت معاه اكثر وقت. شبعت بيه. شبعت بيه. معناتها بعد طلع على الاخر يظل لي من بعديك ما جدولوش ال contrat نتاعو ال club هكا ولا؟ اي وقتها مازال يترينا، وقتها ال contrat يوفى fin juin 30 معناتها. احنا هنا مازلنا في 2009. اي وال contrat نتاعو مازال ما وفاش. وقتها باش يوفى fin contrat باش يستنى فيهم باش يكلموه باش يجدوه. اي مشى يترينا النهار الاول الثاني، بعد روح قال لي ما عرفتش نمشي. قلت له علاش؟ قال لي ما با يخموا باش يعاودوا لي معناتها. على خاطره مضروبة؟ لا لا مش على ما نعرفش وقتها. حكاية كورة انا ما ندخلش فيهم برشا. باهي، اما اللي يهمني انا معناتها هذا مشاكل نقولوا احنا في الخدمة مادام c'est un pro هو كان عندها تاثير على علاقتكم في الدار ولا؟ اي quand même واحد يلقى روحه كان في ال top هكا هذاك وين حبيت نوصل في ليلة ونهار معناتها. ويزيد وقتها كان باش يمشي الشعب الاماراتي معناتها. وقتها فما مدرب ça y est وعدوا باش يمشي وكل شيء، ونهار باش يمشي نسمعوا اللي فما واحد joueur من ليبيا مشى في بلاصتو على خاطر باش يعطي l'entraîneur هذا اكثر فلوس معناتها. كان لاسع باش يعطي 10000 دولار، الاخر باش يعطي 15000 دولار تاع تسمسيره. معناتها عكس من النواحي الكل. اي مهارت. وزيد وقتها الاخر وقت بالميركاتو في تونس. اي فهمت، donc ما عندوش وقت باش يشوف équipe خاطر ما عمل هو في باله امور واضحة، يا مع ال club يا ماشي. لا لا مع ال club ça y est وقتها. ça y est وقتها وفي فهم اللي وفي. donc في باله باش يمشي الشعب équipe في الامارات. اي وكا من بعد ولا مشي وقت اخر نهار صحح في الترجي جرجيس. مشى لجرجيس. هبطت معاه انت؟ من الاول ليه؟ من الاول خاطر مازلت كي عرست معناتها من الاول ليه؟ وما حكيت شهر هكاك وبعد خلطت ما نجمتش، ما نجمنيش زوز معناتها. معناتها تبدلت عليكم الاجواء. قداش قعدتوا غادي؟ مش برشا، شهر ونص شهرين. شهر ونص هكاك. وبعد هو فماش contrat، فماش واحد فما contrat قال لهم نرجع لكم الفلوس سماح وكان تحب نزيدكم عليها ويزي. معناتها الاجواء في جرجيس ما كانتش طيبة في الفريق. به رجعتوا لتونس، من بعد عملت؟ رجعنا قعدنا شوية ومن بعد القروين l'équipe نتاعو الام معناتها كلموه انت. هو قروي من الاول. هو قروي. هو من الاول كان مع هو خرج مع JSK. اي من الاول كلموه قالوا لي انت ولدنا وانت نتاعنا واحنا حق من اي équipe معناتها ما تكمل fin نتاعك في هو قعد. رجعنا ك6 شهور دوك ما كمل العام هذاك ومن بعد بطل هو، معناتها قال لك ça y est ما قال لك الكورة يزي. يزي، قال يزي. فهمتك. ولا برشا تطيح قدار، قال يزي. معناتها باش يرجع مدرب. رجع من بعد، ال but نتاعو c'était باش يولي مدرب. يشد ال club. معناتها قال لي خرجت منها من باب الصغير، نحب نرجع لها، نحبها قال. هو كان يعتبر انه خرج من ال club من الباب الصغير. باب الصغير ياسر على الاخر معناتها، وبالحق لاسد كان ضارب dépression كبيرة معناتها. شو انا الحكاية نعرفها معناتها والتوانسه الكل يعرفوها، اما اللي ما نعرفوهوش هو نفسية لسعد في الوقت هذاك، معناتها كان تعب. انا نعرف ما في البرا. يعطيك صح. انا اللي عايشته. فبالتالي وانت عروسه جديدة كان عنده تاثير على علاقتكم معناتها؟ إن كما قلت انه لسد كنا صحاب ياسر معناتها، مش كيما مراة وراجل نتاع مراة هكا، صحاب نحكيو ياسر، ما نعرفش معناتها كنا نحكيو في الموضوع ما يسالش احنا مع بعضنا تو مش مشكل. كنت نهزوا ال moral اكثر هكا، ما يسالش احنا قاعدين تو بشوي بشوي نتعديو لحاجة اخرى. يا اخي كهو يا اخي صدقني ناسي اش قادر نحكي. من القروان روحتوا لتونس؟ روحنا قعدنا قروين نكمل غاديكا، هو جينا لدارهم في قروين ومن بعد رجعنا لتونس وبدا يعمل يقرا في باش يولي مدرب. باش يعدي le niveau نتاع. اي عدى. اما وانتم لاباس جوكم باهي معناتها، ماهوش خاطر راهو راجل كي بدا déprimé في الخدمة واموره ماهوش باهيه في الخدمة، تنجم في غالب الحالات تنعكس على علاقته مع عائلته في الدار. انت كان شاد روحه معناتها كان مرتاح في ساعات كيفاش تغيضوا كمان هكا، ساعات كيفاش تغيضوا كي يبدا من البار معناتها كي يجي للدار هيا فك كي نكبش في حاجة صغيرة زاد، انا وقتها 22 ولا 23 سنة معناتها صغيرة بالكل هكا هو. اما كان فما كمان في الدار هكا. معناتها اسمعني globalement اجمالا اي ça va جوكم به الحمد لله، معناتها بالرغم من المشاكل اللي فما في الخدمة اجمالا جوكم به. جونا به. وبربي معناتها بكل صراحة مريم هو توفى الله يرحمه معناتها، اما قعد كان فما برشا حب ما بيناتكم معناتها. نحبوا برشا. فما شكون يقول لك مثال واحد كان لاباس عليه ومن بعديك كيف عرس اموره عكست، يوليو يقول لك المراة وجهها مبروك ولا وجهها مش مبروك، لكن انا يظهر لي فما وجهه نظر واحدة اخرى مختلفة تماما، وسامحني كان نعطي رايه ما تظهر لي اصح برشا، هو انه كيف واحد تجيه مشكلة كبيرة في حياته المهنية وكيف يعرس وقتها ويتعرف على شخص وقتها، بالعكس تلقى كتف تبكي عليه، معناتها تلقى شكون يهز معك وذن القفه، معناتها يمكن هذاك جاي باش يخفف من معناتها يمكن كان جا لسعد وحده بركة كانت تكون الحكاية اصعب عليه. يتعب. انت خففت عليه نوعا ما ولا؟ اي لا، كنت ديما نقول له حتى انا ما خديتكش على خاطر كورة ولا ما عمري ما كنت نتفرج في كورة ولا نعرف كورجيه ولا معناتها. قلت له انا نحبك انت، لا حاجتي لا بفلوس لا بشهره، لا نحبك انت، احنا مع بعضنا معناتها ما ناقصنا من حد شيء معناتها. علاش معناتها هو كان يحب يحس روحه كلي صغار شوية في عيني، عرفت كلي مريم اللي عرفت الكوار مازال صغير، هو اللي يغيظ هو انه مازال صغير وقتها، تو كان جا عمره 35 واحد نقول اما هو وقتها صغير بكل. صغير. قداش قعد وقت باش جا ال contrat نتاع السعودية؟ عامين. في العامين هذوك مش عمل لهم؟ عامين ديما مع بعضنا، حتى à part يمشي يقرا كل شيء. ريت معناتها في يمكن الحاجة الايجابية في الحاجة السلبية. اي هذيك قلت اللي وما شبعت به هو انه نجمت تشبع به يعطيك الصحة. في العامين هذوما كان متفرغ لك لك انت، فكنتوا تعديوا برشا وقت مع بعضكم. مصباح لليل نقوموا نمشيو petit déjeuner نفطروا نخرجوا نمشيو باش نقضيو للفطور، نفطروا في ال restaurant خاطر الوقت وفي. وبعد مده معينة حكاية ال club وقروان وجرجيس تنسات ولا ال moral نتاعو باهي وكذا. دي عرف من الاول العام الاولاني ما عمل حتى شيء، لا عمل باش يراني لا حتى شيء. عام راحة وكهو. كما يقولوا متحسر على روحه ومسكر على روحه، وما كانش ما عادش يحب يخرج كالعاده. dépression صغيرة نقولوا. اي لا، كبيرة والله، وصلت كبيره معناتها، مش صغيره، فهمت؟ من بعد لقف روحه. من بعد كي ولدي معناتها هكا بدا يكبر شويه، اللي عنده على شكون يعيش معناتها. اللي ولا يتحرك، فهمت؟ ولا يحب يمشي ولا يقدم، مش باش يعمل les niveaux نتاعو وكل. معناتها قعد، اما شنو، يمشي كل جمعه ويرجع. نقعدوا، مش تعرف ال niveau يقعدوش برشا، مش تقعد تقرا صباح وليل، تمشي تعمل stage بتاع جمعه وترجع كاو. اما كنا ياسر مع بعضنا، عرفت؟ كل وقت اللي مشي للسعودية قلت له امان ارجع، ما حشيش بفلوس، معناتها كيفاش يقولوا، بلاصتك خير من الدنيا الكل، حاجتي بفلوس. هو مشى يراني فينا فريق؟ النهضة السعودي. انا راجل اختي مدرب زاد. هو حتى كي مشى لجرجيس وقتها راجل اختي كان مدرب غاديك، جلال قادري. فهمت. وبعد مشى مساعد مدرب مع جلال. به، علاش ما مشيتش معاه؟ خاطر وقتها السعودية مش سهل باش تمشي، لازم اوراق و حتى كي تبدا مدرب فريق معناتها؟ اي، حتى مازال كي اول expérience ليه، مازال كي مشي، مازال كي حتى معناتها مش بصفة آليه تهز عائلتك. لا لا لا، وقتها لازم اوراق يحضروا كل، فهمت؟ فهمت، حكاية اوراق معناتها. حكاية اوراق. باهي، قداش قعد؟ قعد 3 شهور ونص ولا 4 شهور هكاك. وكانت امور باهيه غادي، يحكي لك ولا؟ ليك ça va، شيخين groupe معناتها. راجل اختي، اختي زاده كانت غاديكا مع راجلها، donc عايش في عائلة وكل. ولاد اختي شيخ فرحان، بدا هكا يحس روحه وال résultat ماشية بالكدا بالكدا. معناتها وقتها يحكي، وقتها كان سكايب نحكي وكل، يحكي معايا ومالك ولدي يحكي معاه دور وجهه. اخي قال لا اسمع، انا لازمني نهبط لتونس، وفي لازمني نهبط لتونس، انا ولدي باش ينساني، انا ولدي مني تولد. هبطه نتاع يروح؟ باش يروح على 3 ايام. اه، مش على طول معناتها. ليه، باش يروح juste يطلع علينا، مش ما نجمش الفريق معناتها. نهار اللي جي نهار اللي مات. نهار اللي جي نهار اللي مات. هبط من السعوديه، جا المطار. جا المطار، قعدنا، مشينا له المطار انا وولدي، خاطر بناتي وقتها مازلت كي ولدت، مع عمرهم 5 شهور وقتها. توامة. توامة. مشينا المطار بالزهر، هو الوحيد اللي فاليشته ما هي عملت سعوديه، عملت escale في مصر، مصر تونس، ال bagage نتاعو قعد في مصر. donc قعدنا نستناه ونستناه ونستناه. بعد سير قالوا له اجا كما نقولوا بعد ساعتين تاع الليل ولا وقتاش. وهو قال لك جايب كادوات الاولاد وفرحان، قال لك ما نحبش ولادي ما نمد لهمش حاجه كهو. donc قعدنا وقتها، روحنا للدار وزهر نهارتها العباد الكل جاتني، معناتها بعد تقول راجلها بزاكي جاي متوحشته، خلينا نقعدوا شوية مع بعضنا، خويته، اخته، خويتي انا، الاصحاب، ولاد خالته، كل جاي. ونهارتها بالسهر عندي الفرق نتاع عمي، قلت له لسد هيجا معايا الفرق عمي. قال لي مريم، نخاف منها الموت والفرق وما نحبش، خليني. هكا بالضبط. اي هكا بالضبط. conversation هكا بالضبط. قال لي نخاف من الموت وما نحبش الفرق وما نحبش نمشي. قلت له باهي، على راحتك. مشيت ورجعت للدار، خاطر مشينا سهرنا مثلا الفرق، نقعدوا العائلة وكل. خليت بحذاه خويته، عائلته معناتها وكل هكا. من بعد قال لي جيب فما bagage شويه. هو كان يحب عساس في حي النصر اسمه ناجي وواحد اسمه كمال، جاب لهم برفانات. قال لي باش نمشي نوصل لهم الكادوات اللي خليه قعدوا عنده. وانتم تسكنوا في النصر؟ في سكرة. في سكرة اي، donc من سكرة مشى للنصر. اي، مشى للنصر مخر معناتها، مشي قابل هذوما اللي يحبهم. ومن بعد احنا دارنا اللي عرسنا فيها، دارنا هي في حي النصر الاولانيه. ومن بعد كي حبلت بالتويمه قلت له دار صغيرة علينا، لازم دار اكبر، donc نقلنا خذينا دار في سكره اكبر وكل. اما les souvenirs الكل كانت في دار النصر. وقتها كي فيها واحد عائلة ليبية دق عليهم هذه 3 نتاع الصباح، قال لهم والله متوحشها الدار، سامحوني نعرف جيت في وقت ما يجيش معناتها. قال لما انا جاي على نهارين راجع السعوديه، ماذا بيا نعمل دوره في داري. وناس معاهم حشين برشا، ما يعملش حاجات هكا. يحكي الراجل قال لك دار هكا في الدار، الراجل هذا قال له بربي البيت هذاك فيها حرمه، معناتها عائلته مرته وكل، ما حبش. قالوا بي المفيد ندور. مشى البركون قعد يغزر، عمل سيجارو وخرج هكا هو. بعد قعد يدور في تونس. كلمته قلت له اخي ايش تعمل انت للتوا؟ قال لي خليني ندور، هاني توا في قمرت، في بلاصة كنا نقعدوا فيها. قلت له بي هيا روح، شبيك؟ معاه وقتها واحد اسمه مختار. ومن بعد مشي ل Parc Le Club. واحد حياة عمره في parc ال club، معناتها ما عادش عقاب الصبيح، 6 بتاع الصبيح، القضية عمل تصويره قدام ال parc. تعدى ال parc؟ تعدى ال parc، عمل تصويره، قعدت تدور بعد تصويره. قلت زح، واحد حياته كل في parc، معناتها مش هي تصويره، عنده 20,000 تصويره في وسط ال parc مش قدام الباب. كهو، بعد قال لي مريم باش نجيب كرواسون ونجي. هذايا مع 6:30، 6:45. تاع الصباح. اي، قد معناتها عدى الليلة هو يلب. هو يدور يودع يدور. انا قبل ما نامنش كلمة يودع، ما عرفت اللي فما حاجات تشبه يودع، قاعد يدور. فهمتك. كهو، من بعد 7 ودرجين عمل accident. اخر تليفون وقتها؟ 6:45. اخر تليفون 6:45 و l'accident؟ 7 درجين. اش قال لك في التليفون؟ قال لي باش نجيب كرواسون ونجي فايق الاولاد باش نفطروا. مالك خاطر البنات تويما مازالوا يعرضوا. وكيفاش سمعت؟ جاني تليفون 7:30، الو عسلامة عسلامة، الحماية ولا اي تفضل. قال لي لقينا نمروك في راهو الكرهبة هذايا عملت accident. قلت له بديت ما يقوليش دوام لله، عرفت واحد ما نحبش يسمعها هذيك في الوقت هذاك. اي قلت له لاباس الراجل اللي فيها لاباس؟ قال لي ليه دايخ شوية. قلت له ليه؟ قل لي ما تكلمك جاوبك. قال لي ليه دايخ دايخ؟ قلت له عايش خويا مان. قال لي انت شكونك؟ قلت له انا مرته. قلت له راهو ذاك الاسعد ورتاني نتاع كره. الراجل ترجع قال لي ليه موشي الاسعد، نعرفوا الزقاو. قلت له ليه؟ بعد قال لي مدام عنده مونجيلا هكا، عنده خاتم هكا. قلت له oui. قلت له باهي امان عايش خويا. الراجل سكت، عرفت كلمة ما نجمش يقول لي. قال لي باهي انت وينك؟ قلت له في الدار. قال لي شكون معك؟ قلت له وحدي انا وثلاثة صغار، باش ما يقوليش عرفت كلي نسخف فيه ولا ما نعرفش وقتها. قال لي باهي. قلت له باهي وين نمشي؟ قال لي هكا في شارنيكول، نمشي للشارنيكول. حسيلو وقتها نتذكر ساق فيها شلاكه وساق ما فيهاش، نجري في الدروج وفوقي 4-5 آلاف فرنك وقتها، خاطر احنا قبل ما يطلع السعودية عملنا accident بكرهبته، donc وقتها خرجت بكرهبتي، ما عنديش كرهبه وقتها هنا، فهمت؟ عندي وقتها 4-5 آلاف، ماشية نجري باش ناخذ تاكسي، 4-5 آلاف ما يزيدونيش لل rond-point نتاع ارياريين هذاك. حسيلو وحالتي تقرب ونجري، ومن بعد نلقى جارتي اسمها نبيلة تسكن بحذايا يرحم والديها، قالت لي شبيك؟ قلت لها لسعد راهو عمل l'accident ما نعرفش عليه وين، وهي مسكينه راجعه كلمتها الطفلة اللي تخدم معاها في الدار، بنتها مريضه عندها سخانه، المراة من الغلبة كيف خليت بنتها ونسيت وقعدت تدور بي. هزتني هي وقتها الشارنيكول، مشيت عسلامة عسلامة بربي فلان الفلاني accident نعرفش comment، ليه ما فماش. بعد مشيت لك اللي وين يموتوا معناتها morgue، ال morgue l'urgence وقت ما هما غاديكا فما morgue. قلت لهم لا، قالوا لي ليه ماهوش ما فماش. قلت لهم يا ولدي راهو جابوه، هما قالوا لي في شارنيكول. قالوا لي بنتي شكونك؟ قلت له انا اللي نقول له مرته ما يجاوبنيش. حسيلو نهارتها درت سبيطارات تونس الكل، شارنيكول اسمها تاع المرسى هوني، السبيطارات الكل اللي نمشي له يقول لي ما فماش. بعد عاود نرجع شارنيكول نلقى نشوف في راجل يحكي مع نبيلة صاحبتي، انا ماشية وين الكوما وكل ما هما يبداو تشوفهم من برا هذوك في ال bloc نتاع ال réa معناتها نتاع الانعاش، نتاع الليل داخل نتاع الانعاش كي بلار وكلهم لا مو با بلار وقتها كي بلار وفما كل حديد وكل وكل انا ماذا بيا هكا ما نشوفوش هكاك. اخي نشوف الراجل يعيط لها يقول لها ايجا. قلت له ما تقوليش مات. قال لي ليه ليه مدام ليه؟ اي نرجع قلت لك l'urgence نلقى اختي واختي. هو مات على البلاصة. اي مات، صارت له hémorragie هو في الكبده ولا ما نعرفش كيفاش. حسيل اخي اختي قلت لها وينو وينو؟ قلت لها باهي تعمي تعملي لي ساقو تقصت وينو؟ قلت لها مات. قالت لي اي. ما نعرفش فاش فسر لك معناتها، تصدق ما تصدقش. حسيت غزرت الرب يقول له يا ربي داري خليت. قلت له داري خليت معناتها صغاري صغار مازالوا يرضعوا مني، عمرهم 6 شهور واللي عمره 2 عام. قلت له بديت هكا، عرفت كل فليب بعد ساعات تقول وحدك تسمع واحد ميت تبدا تصيح، وانا مانيش هكا. eh ben c'est vrai وليت نضرب في راسي ودخلت نجري في l'urgence، نقول لهم تكذبوا علي علاش من الصباح ما تقولوليش راهو ميت. وهن بقى يحكوا لي من بعد خاطر انا وقتها sur le coup نتذكر كان داري خليت. كهو قلت له وما عندي حد غيره plus. بعد قداش عرست؟ 3 سنين ونص. 3 سنين ونص. باهي، نشوفوا التقرير ونكملوا نحكيو. النادي الافريقي، كرة مقوسة ولسعد الورتاني والهدف الاول. لسعد الورتاني يفتتح النتيجة، قائد النادي الافريقي، لصالح النادي الافريقي في الدقيقة 70. لسعد انسان يخليك تحبه بالسيف. كاين حياته تنجم تعمل فيلم، يعني توفات امه، توفى الوالد نتاعو وبعد الله يرحمه هو. donc انا والله j'évite حتى فيسبوك، حتى تصاور وقاعد نبدل فيسع، ما نحبش نتفرج خاطر عندنا برشا ذكريات. كان ال leader. محرز حسني، لسعد الورتاني. يقف مع اصحابه، يعاون اصحابه، عنده حبه للجمعيه، حب كبير برشا. نغار، بلغه الكره نغار، ما بحبش الخساره. ربي حبه، اما احنا تحرمنا منه برشا. 6 سنين توا تعداو ومضاو. اليوم نشوف البنات، تبارك الله، معناها ساندرا وملك، ساندرا وسليمه، donc نشوف فيهم توا يجري، ومالك aussi، donc ça me fait plaisir. احترام للسيدة مريم لان elle s'est sacrifiée الولادة. حياتي مع لسعد حلمة. قوة ال couple نتاعنا كانت اللي احنا صحاب برشا. وقتاش تحس بال choc الكبير؟ وقت اللي بقيت وحدي، لا فما تليفون باش يجيك وينك، لا فما سكايب باش يتحل. فرحة، فرحة لا توصف، فرحة كبيرة. بناتي 6 شهور مازالوا يرضعوا مني، ولدي عمره عامين ونص، أنا عمري 26 سنة، معناتها صعيبة صعيبة. ما يغركش ضحكة ولا تصويرة ولا خرجة ولا كله هذاك باش يخبي الحزن اللي داخل. أحسن حاجة في حياتي ولادي، أحسن cadeau عطاهولي هو الأسعد قبل ما يموت، خاطر كان جاي الأسعد توفى وما عنديش صغار ممكن راني حزينة أكثر. مالك يخرج 4:15 حتى 4:30، لازمني نوصل ل Stade Tunisien، معناتها خاطر انا غاديكا ونعاود نرجع نجري نجري نجري، نمشي للوسط البلاد، بناتي يقراو غاديكا، وبعد نعاود نرجع ل Stade Tunisien باش مالك يكمل نروح بيه. به مريم، هو الله يرحمه، ونقولوا احنا الروبورتاج هذايا كان تكريم الاسعد. اتوقع الليلة موضوعنا هو انت، معناتها اللي يهمنا هو انت، واللي فما برشا نساء قاعدين يعيشوا نفس الوضعية اللي قاعدة تعيش فيها انت، اللي هي معناتها قعدت بين المطرقة والسندان. كيف المرأة تفقد راجلها على بكري، على قد ما احنا عندنا في تونس كيف الراجل يفقد مرته على بكري وانه يعاود حياته، ساعات مازالت ما عملتش 40، معناتها بصفة آلية، والعباد الكل تلقاها حاجة عادية جدا، ويقول لك حتى باش تعاونوا على الصغار هذوك. على قد ما الأمور تختلف كيف نبداو نحكيو على المرأة، حتى نجيو من بعد، لكن خلينا نكملوا الحكاية بعجاله. لسعد الله يرحمه توفى، نتصور راهو في الايامات الاولى والاشهر الاولى راهي الدار تملى وتفرغ بالعادات، هكا ولا لا؟ خلونيش نحس. ما هذاك ما يخليكش تحس بالحق باللي راجلك توفى، ولا انا هذيك حاجة غلطه انا نقول والله. كيفاش؟ خاطر تمنيت من الاول يا سيدي راجلي، نحب نحزن، خليني نحب نبكي، نحب نحزن. كيما احنا عاداتنا وتقاليدنا ما نجموش زاد اما انا وقتها فرحانة بها. من الاول يقول لك باش ما تحسش بالفراغ. انا من الاول كنت فرحانة وشيخه، صحاب راجلي نساهم، صحابي، عائلتي، خواتي، كل دايرين بيت. الدقيقة حسيت دار مليانة معناتها. نقول لك حتى ساعات العباد تضحك معناتها. اي صدقني، في الكوجينه يضحكوا وتفدليك بين بعضهم. اي، نتذكروا ايامات الاسعد كانوا. وانا وقتها ما هو 4 شهور في السعوديه، ونهار اللي يجي، نهار اللي معناتها باقي مش فاهمه. اللي مش مستوعبه. مستوعبة اللي فما موت وفما كاو. من الاول هكا شهر، اثنين، ثلاثه. بعد العباد تمشي، وذيك الدنيا، هذيك سنة الحياة. واحد تقول له يقعد بحذايا بالسيف، اللي عنده داره واللي عنده مشاكله واللي عنده باش يسافر. باهي، بدات الدار تركح بعد قداش وقت؟ بعد ال40 هكاك؟ لا، قعدوا فما شهرين. شهرين والدنيا ركحت من بعديك. تلقى روحك وحدك بثلاثة صغار quand même. نلقى روحي وحدي، ثلاثة صغار هكا، نظر يمين يسار، دار واسعة، فما حس 17 شيء، صغار راقدين، وحدك. والله بعد ساعات نقعد نمشي للمرايه نحكي مع روحي، ما نلقاش مع شكون ناخذ كلمة ونعطي كلمة. نبدا قاعدة في الصاله كيف كيف نحكي المهبوله، نحكي وحدي. خاطر فما فرق بعيد ياسر بين راجلك مش هوني هو في السعودية وما بين راجلك متوفي، معناتها زوز حاجات ما عندهم حتى علاقة ببعضهم. باش العباد تفهم، في السعودية فما المساجات، فما سكايب، فما مساجات، فما راهو يخمم فيا ونخمم فيه، فما اتصال، فما كذا. ديما بعضنا معناتها، حتى في هو البرا ديما مع بعض نحكيو، وين مشيت وين جيت شو عملت، عبد يسأل عليك، حتى كليت شربت، فرحانة مزيانه ماكش مزيانه، عرفت اللي هكا على طول النهار تقعد تحكي باش علي بحذاك معناتها. فهمتك. عيطت وقعد باتصال معها؟ اي، نحبهم برشا. لا بالصغار؟ اي. اما هنا كان نحكيو عليك انت مريم، معناتها تو عمرك 26 سنة؟ اي وقتها عمري 26، تو 32. تو وليت عزوزه. اي 32 سنة. مازلت صغيرة بكل. وهل ترى الاشكاليات اللي طرحناهم احنا في اول برنامج عشتهم ولا لا؟ ولا العباد قعدوا معاك normal باهيين الناس الكل؟ هو فما حاجات بس ساعات ما تتحكيش وحاجات تتحكي. احنا لهنا باش نحكيو في اللي ما يتحكيش. فما حاجات خايبة تصير للمراة، كما تتقال هجيله معناتها. البليده نتاع الرجال اللي كنت تغزر له خوك ولا تغزر له صاحب راجلك، اليوم تلقاه يتزابن عليك، تبولد عليك، تقعد بيته معناتها. هذايا كان يبدا عبد كنت نقول له ولدي معناتها، ولا صاحب راجلي ولا خويا. من الاول هذا يتعدى، وقت انت تحط عبد تحطه عند قدره ما سيء بعد ما يتعاودش. هذوما الحاجات اللي كانوا خايبين في حياتي من الأول، اللي كانت لي choc اخرى معناتها في حياتي. مش كارثة هذه معناتها في حد ذاتها، معناتها موجود حتى المراة المطلقة كيف كيف راهو معناتها، كيما المطلقة كيما الارملة معناتها، على خاطر يخموا يقول لك مادام ما عندهاش راجل فما حتى شكون يغلط في روحه ويحس روحه عامل مزية معناتها. وانا نحكي معك بجد معناتها. علي فما البنات برشا مطيشين. لا ما هو اسمعني، مش انا باش نقول لك كيفاش يخمموا معناتها. معناتها c'est une mentalité اللي موجودة للاسف الشديد، ماهيش باش تبدل بين ليلة وضحاها. لكن بخلاف هالهزان والنفضان هذا، اي حد ما يحقر روحه المشكلة معناتها، حد ما يحقر روحه معناتها، ما تقولش انت اللي كلهم حتى خضار اللي قبل عمره ما كان يتجرأ معناتها، ومسؤولين كبار زاده هكا اللي كنت نقدرهم نشوفهم نحترمهم، من بعد قالوا اجا البيت. فما حاجات بالحق معناتها ما تقولش علاش قلت حد ما يحقر روحه، خاطر في الاخر بكل عرفت كيما هكا الرجال يخموا، مش الكل mais la plupart يخموا كيف كيف معناتها. ما يسالش قولها وانت على دينك، خلينا ما تخافش. قولها وانت على دينك معناتها. هذا المشكل الاولاني تطرح، هذا الاولاني بالكل تطرح على بكري هذا المشكل. والله العظيم ما على بكري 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 معناتها، بكري بكري برشا معناتها. بعد كما نقولوا ما فما ايام العدة 4 شهور و10 ايام، بعد 4 شهور و10 ايام معناتها كي وليت نخرج المشكل هذا. ومن بعديك انت كيفاش تعاملت مع معناتها؟ نتصور راك تصدمت المرة الاولى الثانية والثالثة، بعد سنة لا، وبعد وليت من بعد ولاو عندك الاجابات حاضره. اي لا نفهم عاد انا يقعد قدامي نفهم علاش ليه سيء. عاد وقتها تحس روحك كبرت في ليلة ونهار معناتها، وليت عزوزه كما قلت هكا في ليلة، فهمت لها تفهم الدنيا. فهمتك. فما نظرة المجتمع وفما واقع لازم نتعاملوا معاه. معناتها انت امراة عمرك 30 سنة و30 سنة حتى شيء معناتها مازلت صغيرة بكل معناتها 32. متفقين وانك عندك صغيرات، اما هل ترى لو فرضنا جدلا وانه الاسعد قاعد يغزر لك من فوق ويتبع فيك، هل ترى زعما هو ما يحبش يشوفك سعيدة؟ c'est sûr هكا ولا؟ اما والله فما خلينا نحط روحك في بلاصته شوية، خمم. زعما الاسعد يحب يشوفك. فرحانة épanouie ولا sûr يحبني. هكا ولا لا؟ باهي. انا يظهر لي انت حكايتك مازالت نسبيا بالنسبة لك انت مازال الجرح محلول، معناتها خاطر يحب له شوية وقت باش يتسكر، معناتها ما quand même الحكاية عندها تو قداش؟ 6 سنين. 6 سنين. في جانفي تعمل 6. نجم نقولوا 6 سنين نسبيا نجم نفهم، انا نجم نتفهم وانه جرح مازال محلول، لكن بعد مده معينه، ما نعرفش، كل واحد وخصوصياته، معناتها فما شكون بعد 3 سنين، فما شكون بعد عامين، فما شكون بعد 10 سنين. معناتها انت اليوم هل ترى وانه تقول وانه وارد باش تعاود حياتك ولا؟ انا مثلا عائلة لسعد، اخواته يحبوني نعاود حياتي، ماذا بيهم. ايه، يقعد في قلبك راهو راجلك حياته. ليه نعرف ليه. ما عندها معناتها شنو انت كان نهار اخر كتب لك المكتوب، ايش معناتها كان تعاود تعرس باش تتسمى خنت زوجك؟ ليه، ها باش نقول لك، انا مشكلتي peut-être تفرق شوية عليهم شويه. علاش؟ انا معروف، فما عباد تحب تشوفك. الاسعد الله يرحمه معروف وبرشا عباد تحبه، donc لازمهم يشوفوني كيما هما يحبوا، معناتها بعد معناتها نخاف. معناتها انت مكتوب عليك وانك تعدي بقية عمرك، باش نقولها بتربيه، ارملة الورتاني، هكا ما هكا؟ معناتها تحب على ظهرك يقعد مقيد حياتك كامله، تربي له صغار وتكبرهم وكذا، هذيك حاجة في طريقها وماشيه، وانك تحترم ذكرى راجلك، هذيك حاجة كيف كيف. معناتها ما حتى كان نهار اخر باش يتم تكريم الاسعد الله يرحمه، انا يظهر لي تنجم تمشي للتكريم انت، وحتى كان ربي يكتب لك مع راجل واحد اخر ما في حتى اشكال، ولا انا غلط؟ هو انت مش غلط، اما العباد تشوفك غلط تو الكلام تقول فيه. باهي، انت عايشه روحك ولا العباد؟ عايشه لوليدي وروحي. ولادك ما ينجموش يفهموا، مازالوا صغار برشا. حتى باش نقول لك خذ راي صغارك، وليد صغير عمره 6 سنين توا. 8. يستحيل انه باش يقبل، معناتها يلزمها برشا خدمه، برشا وقت، يلزمها طبيب نفساني، يلزمها مرافقة وكذا. المدام عندها deux chocs déjà قالتها، ال choc الاولاني الوفاة نتاع الزوج نتاعها، وال choc الثانية هي العباد. يعني هي تقول عليه صارت لها نضج اجتماعي، معناتها كي خرجت فقت بالعباد انه هما مش كما تتوقعهم وقت المعرفة نتاع الزوج نتاعها، يمكن في عمر صغير. بعد بدات بشوية بشوية تفهم انه الناس مش كما مراة بالراجل، مش مراة من غير راجل، peut-être زاد نوعا ما. وهذه النقطة الاولى. النقطة الثانيه، مازالت ما خرجش من ال deuil بيدو، معناتها مازالت ما هيش قابله الفكرة انه زوجها توفى، مازلت ماكش قابلتها الفكره، حتى كان هكا اجتماعيا قاعدة تورينا. بعد 6 سنين. بعد 6 سنين، مش حتى 15 سنه. déjà عندي des معناتها عباد يوصلوا 15 سنه. اي، اما هي ماهيش قابلتها ولا خاطر هي تقول لك العباد مش مخلينها تقبلها؟ اي، اما خاطرها هي مش مقبلتها. معناتها كان وين باش تمشي باش يعيطوا لها مرت الاسعد الورتاني، مش باش تسهل عليها المأمورية. صحيح، هذيك علاش لازم تخرج من ال deuil، لازم فما شكون يعاونها باش تخرج من هال souffrance هذيا وتقبل الوفاه، ça y est، تفهم انه ça y est توفى، ولات فما موجود هو peut-être كما قلت انت في قلبنا، في العاطفة نتاعنا، لكن physiquement مش موجود. ونجموا نجدوا حياتنا مع شخص physiquement موجود، وحتى عاطفيا زاد كيف كيف، لكن نعطيو les souvenirs اللي مارسناهم مع الاخر يقعدوا، مش باش يموتوا، فهمت؟ اما لازم فما شكون يعاونك باش تخرج من هال deuil هذايا، اللي هو ال deuil معناتها في des étapes، المرة ال choc وبعدك ال deuil، بعدك le déni، سامحني، اللي هو ليه ما توفاش، ليه ليه ليه، ها باش يجي، normalement يكونوا هكا les exemples، وبعد يجي ال dépression، معناتها كيما قلت انت مستحقه انها تبكي. اللي احنا المجتمع على ال dépression اللي انا فيها تو. déjà انت مازلت في ال dépression؟ تو ما نرقدش، انا نرقد توا 6 سنين نرقد كان بحريبش ما بعديك تجي l'acceptation. شو هي بعد ال dépression؟ تجي l'acceptation. يعني انت déjà مازلت في dépression، كيفاش بتنجم تجدد حياتك؟ هل ترى كان ما جاش راجلك مشهور كانت نجم تكون le deuil هذا كان نجم يكون اسهل زعما؟ c'est sûr راهو كان اسهل، خاطر انا توا حتى كيما نحب ننسى يجيو يذكروك. محبة العباد الاسعد كبيره، معناتها يجيوك messageات على الفيسبوك، في الشارع، حتى انا كي ندخل ساعة ساعة هكا، معناتها لازم بالزهر تتعدى تصويرته، تتعدى تصويرتنا الزوز. كل ما حتى كان تحب ما تنجمش، لازم فما شكون ويعطي العباد تذكرك اكثر. يمكن مريم يلزمك تلقى الشخص اللي. اولا ترى شخص ملائم ليك، شخص ملائم لصغارك زاد، معناتها ترى اللي ال courant يتعدى ما بينه وما بين صغارك، واللي على خاطره تولي يعطيك القوة الكافيه باش تواجه نظره العباد. قدموا لي ورفضت معناتها. اي رفضت، مش رفض مبدئي. رفضت كما قلت انت، بو باهي لاولادي وباهي ليا انا، وعندي بنات وباش تكبر، وعندي معناتها حتى كان بعد ساعات تجيني في مخي حتى شوية لو فات نخمم هكا، ومع اللي عشت وشفت الرجال كيفاش تخمم معناتها نخاف عليهم. اي اما كان ربي سهل وكتب المكتوب وتلقى راجل في المستوى، معناتها انا تنجم تقول معناتها في بلاصة معناتها c'est pas un refus de principe، معناتها كلي لا لا ولا سبيل اليه، تقول انت لا اما راني ما ناخذ كان راجل تتوفر فيه مقاييس ومعايير معينه، ويلزم يكون باش يعطيك القوة déjà، باش يعطيك القوة باش تنجم تقاوم غزره العباد، وباش تنجم انت تكون مرتاحه، باش تنجم كما قلت انت عندك بنات، بناتك باش يكبروا نهار اخر، باش تكون مرتاحة على بناتك، وهذا الكل يدخل بعين الاعتبار ولا؟ معناتها مش رفض لا. والله ما نعرفش. معناتها باش تحرم روحك باش فماش ما تكمل الحياة بين ظفرين سعيدة بقدر المستطاع على خاطر نظرة المجتمع، معناتها يلزمك مش يلزمها تكون عندك شوية شجاعة، وهو يعطيك الشجاعة، وهو يعطيك الشجاعة، هو يلزمك تحس هو واقف معك ولا؟ هو باش يعطيك الشجاعة. ونعطي روحي زيادة، لازم نتعدى لازم تتعدى ب les étapes نتاع شكون ينكادريها باش تخرج elle accepte ال situation، elle s'adapte، وتولي العباد بالرسمي تعمل لهم vraiment rupture، تسكر عليهم الكل، وتولي وقتها ال focalise على les besoins نتاعها، كيفاش هي الراجل كيفاش تحب، وخاطر تو ما تنجمش تسالها الراجل كيفاش تحب من بعد، déjà ماهيش في l'étape هذيا. هذيك علاش انا قلت لك حتى كي تقول لها راهو اجتماعيا راهو مقبول، هي بالنسبة لي هي ما هي الفكرة ماهيش داخله المخ. علاش؟ خاطر فما مرحلة قبل لازم نخرجوا منها، on résout معناتها ال complexe هذيك ولا je sais pas ال blocage هذيك، ومن بعد تو نجم نفس السؤال هذاك كي نسالوها في بعد المرحلة هذه تو تتبدل ال réponse، انا متاكده. انت توا مادام في dépression، هل ترى انت في dépression؟ بكل صراحة جاوبني، هل ترى انت في dépression على خاطر راجلك توفى ولا على روحك، على حياتك اللي مش عجبتك؟ على كل. إيه خل... اي تو peut-être على حياتي مش عجبتني اكثر من هكا ولا؟ خاطر حزينة عليه برشا، معناتها انا مشوية عليه حتى حد. اما توا شوية على روحي وعلى صغاري خاطر كبروا. تحب نقول لك حاجة؟ صغارك بقدره ربي باش يطلعوا رجال ونساء ولاباس عليهم وعندهم ام هاني ريناك وتقري وتهزهم لل sport وكذا، وعلى غالب معناتها والدهم توفى الله يرحمه، اما ما هم باش يطلعوا ناقصين من حتى شيء، وان شاء الله صغارنا الكل يترباو كما باش ترباو صغارك انت، معناتها لاباس عليهم. الاشكال فيك انت مدام، خاطر صغارك باش يعرسوا باش يعاودوا حياتهم وكذا، انت اليوم en dépression خاطر حياتك ماهيش عجبتك. قلقت. قلقت voilà. هز مكتب جيب مكتب. قلقت تعبت كل شيء. voilà. الوحدة هذه شو قالتها، الوحدة انك تحس وحدك. قلت لك بكري، قلت لك ساعة ساعة نبدا في السالة هكا نحكي مع روحي، نمشي للمراية باش نلقى مع شكون نحكي، وصلت معناتها l'étape هذه هكا. sinon تبدا تجيني les crises d'angoisse هذا اللي ما حبوش يتنحاو جمله، معناتها نبدا قاعدة هكا معاكم معناتها نحس روحي باش نموت، معناتها وليت خايفة من الموت بيدها، نحس روحي باش تطلع، نحس ساقي بدات تبرد ويديا هكا ونتنفس بالسيف، لازمني ديما ماي بجنبي ديما. للتوا وليت مش عاجبني، مش حلو حتى قدام العباد، قدام الصغار، حتى بعد تجيني وانا نسوق كي نحب نعديها باش ولا نخبط الكرهبة على اليمين باش صغاري ما يشلقوش بيا، خاطر بداو يكبروا يفهموا، وهذاك كل خاطر كما قلت حزينة على روحي. حياتك مدردره شوية، درا كيفاش ساطت. ساطت exactement. معناتها انت معناتها كيما واحد يتوفى يعملوا له تمثال باش يتفكروه، انت عبارة عايشه على تمثال لسعد معناتها، وانت مستعدة باش تلعب الدور هذا. ما نحبش انا نلعب الدور. استنى، اما انت قابلته الدور هذا وقاعدة تلعب فيه، قاعدة تلعب فيه على خاطر خايفة كان ما تلعبش الدور هذا، خايفة من غزره العباد اللي انت معناتها تحب تكون à la hauteur نتاع في، تحب تكون في مستوى منتظرات الناس منك انت. انا ما نحبش الكلام الخايب مش عليا انا، على صغاري نهار اخر كي يكبروا. مش انا كبيرة ونفهم، اما هما هذا ما نحبش الكلمة الخايبه، الكلمة اللي توجع. وانت تعرف مثلا الجمهور تاع ال club مش كان فما الكبار الواعيين، فما الصغيرات اللي يقولوا ساعة ساعة كلام خايب، وتمسيت منهم انا في وقت من الاوقات. مثل اسعد بعد عام هبطوا لي تصويره قديمة هاي ساهره في ترى شنو، سبين وكلام خايب وكلام يوجع، وجعني وزاد مرضني، معناتها وليت خايفة اكثر، معناتها كل حاجة محسوبة عليا، كل حاجة محسوبة عليا. يا مريم راهي مش عايشه، يعني هذاك قلت لك لو كان باش تقعد انت عايشه معناتها الواحدة التمثال نتاع راجلك اللي لازمك تكون المراة المثالية مرت اسعد الورتاني، راهي ماهيش عيشه معناتها. وانا فاهمك بالضبط، معناتها هذه معناتها double fardeau، double peine، double مشكل، معناتها مشكل نتاع مراة يزي راجلها مات ويلزمها ترد بها العباد تخمم على خاطرها راجلها كان معروف وخاطر جماعة ال club يموتوا عليه معناتها، وخايفة من كلمات وسمات نتاع ولاية تلقاه عمره 15 سنة على فيسبوك، ما تلقاه عمره 15 ولا 16 سنة باش يعمل لك commentaire على فيسبوك ولا تصويرتك وانت ساهره. معناتها يظهر لي يلزمك انت زاد شوية تعرف الاهم المهم والاهم، باش تقعد خايفة من عباد مخاخه قد هكا معناتها خاطرك تقعد مع برتهم الناس هذوما. اي اما au bout d'un moment تستانس بهم معناتها. هو بديت نستانس الحقيقة. au bout d'un moment تولي حتى الاجابات عندك حاضره معناتها حتى كيف يجي واحد يقرب لك ويقول لك انا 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 normalement كلامهم الكل كيف كيف. والله وليت ساعات نقول قبل ما سامحني كلامهم كيف كيف الكل ولا فازاتهم الكل كيف كيف ولا؟ نعم يتبادلوا فازات شوي. اي اما عموما كيف كيف. donc normalement حتى اجاباتك تكون حاضره معناتها. ليه حاضر، نعرف انا الحاجة الباهيه فيا، نعرف ندافع على روحي بالكدا. ليه حتى مش حتى تدافع، مش حتى لازمك تخمم معناتها. فبالتالي انا حاجة واحدة نحب نسمعها من عندك اليوم، كانك موافقتني عليها وكانك موافقتني ما تقولهاش بكل، هي وانه كان ربي سهل ولقيت شكون، خاطر يظهر لي ساعة قبل ما تلقى شكون لازمك تنحي الرفض المبدئي. كان لقيت شكون معناتها ولد حلال وكذا وكذا، فبها كان ما فماش مش لازم هنا قاعدين، اما مش تقول لا من الاول لا سبيل اليه. كان فما ولد حلال تو ناخذ، كان فما ولد حلال تو ناخذ، voilà au moins نسكروا على نعود مباشرة بعد الفاصل.